غيرتنا لا ولا دوب. رنا ازيك؟ اتفضلي. اهلا يا رنا. اهلا، ازيك؟ عرفتي المكان بسهولة؟ كان طريق سهل. برافو. اتفضلي. شكرا. ازيك يا رنا؟ عاملة ايه؟ الحمد لله. لا، انا مش كويسه. انتي من الناس القليلين قوي اللي بيعبروا كده بشجاعة عن اللي هم حاسينه. ما احنا اصلنا اتعودنا ان احنا نقول احنا كويسين، كأنه عيب ان احنا نقول ان احنا مش كويسين. انتي شجاعة قوي يا رنا. لا، انا مش شجاعه، بس انا بجد محتاجه اتكلم مع واحد بس واقول له على كل حاجه انا حاسه بيها. اتفضلي يا رنا احكي، انا سامعاكي. انا رنا، عندي 22 سنه، وفي اخر سنه في صيدله، وحياتي عاديه قوي يعني، من جامعه للبيت، بيت لجامعه. بخرج مع اصحابي ساعات، بس اغلب الوقت يعني بقعد في البيت اذاكر. عايزه اجيب تقدير كبير، عايزه ابقى معيده. انا احب الناس اللي هي عارفة هي عايزة ايه ومركزة على هدفها. المشكله ان انا حاطه كل املي في الموضوع ده، ولو ما حصلش انا هنهار. ليه؟ يمكن علشان ما عنديش حاجه تانية في الدنيا ابقى عايزاها. لا انا مش فاهمة بقى الكلام ده، حكيلي اكتر بقى، يعني ايه ما عندكيش حاجة تانية انتي عايزاها؟ بصي، انا اتربيت تربيه صعبه وسط اب وام طول الوقت بيزعقوا خانقوا يشتموا بعض. والموضوع ابتدى ان هو اول زعيق، بعد كده شتايم بألفاظ بشعة. بعد كده بابا بقى ابتدى يحدف ماما بقى بأي حاجة، فازة، كوباية، سيجارة. كان علشان كده انا بتعب من الزعيق، بكره الدخان، السجاير. كان يعتبر دي حياتنا العادية. حياتنا العادية بقت على طول زعيق وخناق وشتايم وضرب، بالذات لو هي ردت عليه تضربها جامد. بحس ان البيت هيتقلب، يتدغدغ فوق دماغي. كتر الخوف مبقتش بعرف اعبر عن مشاعري، بس كنت بخاف قوي، بخاف منهم جدا. وعادي يعني، كنت فاكرة ان ده العادي في اي بيت، اي اب وام كده بيشتموا زعقوا يضربوا بعض، لحد ما اكتشفت في يوم انهم مش كلهم كده. كنت بروح اذاكر عند واحدة صاحبتي، تعرفت هناك على باباها ومامتها، وازاي كانوا بيتعاملوا مع بعض حلو قوي، ازاي البيت كان هادي وبيتعاملوا مع صاحبتي حلو. البيت كان مليان حب، مفيهوش زعيق، مش زي بيتنا. يمكن علشان كده صاحبتي كانت على طول الوقت مبسوطة، يمكن علشان كانت حاسة بالأمان. أنا عمري ما حسيت بالأمان، لدرجة إن أنا كنت بهرب أروح أذاكر عندها علشان أهرب من البيت.
لما كنت برجع البيت كنت بحاول اجري بسرعه على الاوضه علشان هو ما يلحقنيش ويضربني، بس هو كان بيلحقني وكان بيديني بقى اي حاجه، قلم، شلوت، يحدفني بحاجه انا كمان، وبعد كده يكمل ضرب في ماما. وانا مش منبه عليك قبل كده مفيش خروج من البيت من غير اذني؟ يعني انا ما ردتش على التليفون، ما تتحركيش من مكانك. بس بقى كنت بقف بعيد علشان انا كنت ببقى مرعوبة، ومن كتر خوفي انا كنت بعمل حمام على نفسي. وفضلت على الوضع ده سنين ولغاية دلوقتي؟ لغاية دلوقتي بالذات وانا نايمة انا بقيت خايفة انام اساسا عشان هعمل بيه على نفسي، هما هيجوا يزعقوا تاني. ذنبي، مش عارفة اسيطر. ولا يهمك، عادي. عادي، انا عندي 22 سنة، مش شايفة لبسي عامل ازاي. انا ما بعرفش ابات عند حد من صحابي ولا اسافر معاهم في اي حتة، ما بعرفش اروح اي حتة. انا ما بحبش اروح البيت، يبقى بتحبس في الأوضة اكتر. طب حصل اي حاجة تاني وانتي صغيرة؟ مع صاحبتي كنت بذاكر عندها، فضلت اذاكر معاها لغاية ثانوية عامة، وانا جبت مجموع عالي دخلت صيدلة، وهي دخلت علم، وقعدوا يبوسوها ويحضنوها هما احتفلوا بيا انا كمان، بس انا فوق البيع مش بنتهم. واتحسرت على نفسي جدا، بس يوميها كان يوم لذيذ، كنت اول مرة احس بالحضن. صورنا كلنا وباباها حط ايده على كتفي كده واتبسطت. كنت ببص في الصورة اللي كان بابا صاحبتي حاطط ايده على كتفي، كان في مشاعر غريبة انا مش عارفة احددها ناحية بابا صاحبتي. كنت ببقى نفسي يحضني تاني، كنت اول مرة احس بطعم الحضن. لما كنت بخاف او بزعل او حتى اخاف من المذاكرة، امتحانات، كنت ببقى عايزاه يحضني. ماما ساعات كتير كانت تقعد تعيط لغاية الفجر، بس انا ما كنتش بعرف اعمل لها حاجة، ما كنتش بروح اقول لها حاجة. في حاجز اتبنى بقاله سنين، صعب قوي ان هو يتكسر دلوقتي. طيب وانتي لسه بتشوفي بابا صاحبتك؟ لا، هي في كلية وانا في كلية، ما بقناش بنذاكر مع بعض. طب كويس. انتي كنتي خايفة تتعلقي بيه، تحبيه مثلا؟ ده حقيقي، انا ابتديت احب. ليكي حق يا رنا، انا مقدرة قوي ظروفك ومقدرة قوي مشاعرك. انا طبعا عارفة ان انتي قلقانة قوي على موضوع الحمام، بس انا عايزة اطمنك من ناحية الموضوع ده. الادوية هتجيب معاكي نتيجة كويسة قوي. انا عايزاك يا رنا تتمسكي بحقك انك تعيشي مستقبل كله حب ونجاح، وافتكري دايما انه في امل.